صباح الفل والجمال عليكم. كان نفسي ابقى المزة دي بس للاسف انا الكرومبة اللي هتظهر في اخر الفيديو. الهدف من الفيديو ده ان البنوتة دي لفتت نظري ان هي حامل، وفي الفترة الاولانية طبعا عندنا كمصريين في هذه الحالة يا ظهري يا رجلي، وبنصلي على كرسي متحرك وبيبقى شكلنا وحش قوي. فعجبني النشاط والحماس اللي عندها. وقلت كده بما ان احنا الجو ساقعة فناخد شوية حماسة من الاجانب. وان هي ما شاء الله عليها زي القمر. طبعا واحدة عندنا لو جوزها زقها الزقة دي كانت يعني المهم نفس اللي احنا بنعمله يا اختي والله. ولا يا ظهري ولا يا رجلي ولا تعبت ولا كركبة. احنا بيبقى عندنا يعني هما طقمين وشالوا نتنكت عليهم. والميزة عندهم ان هما بيبقى الغسيل عندهم بيبقى في اوضة لوحده. هنا ده المطبخ بتاعها. اختي على الكركبة القميلة بتاعتك. هي تقريبا المية قطع عندهم فجايبين مية ولا ايه مش عارفة. يهدوا البرد. طبعا انا شوية برد طلعين ايماني، فانا قلت الفيديو ده يعني هيحمسني شوية، ولا برد ولا كورونا ولا بتاع، ونتشجع مع بعض واعمل زي النحلة كده زيها ما شاء الله عليها. وطي يا اختي وطي وطي واطلعي وطي واطلعي. عندهم الدنيا بسيطة والحاجات صغنونة. احنا عندنا
بيجيبوا المكنسة دي منين؟ والنبي اللي يعرف يجيبها او يعرف بتتباع فين ولا منين يقول لنا، ده للداهية اللي الواحد رايح جاي بيها. انا طبعا بعد ما خلصت المطبخ وخلصت السفرة، مكوك ما شاء الله، وسلالم طلع سلالم ونازلة من السلالم. الله يعينك والله يا اختي. وفي كلب كمان، احنا بيبقى البني ادمين مطلعة عيننا، نجيب كلب والله يقويكي حبيبتي، والله ده عملت الحتة دي. اه يعني هي على قد ما بتدي الواحد حماس ونشاط، على قد بتحسسه قد ايه يعني انت متخلف. هنا بعد بقى ما خلصت بتورينا الشكل النهائي. فله فله والله يا اختي فله. ده ايه ده؟ حمي الكلب. هو محتاج يستحمى صح. عندي نفس الكلبة دي كده بالظبط، بس هي اختي بتحمل نفسها لوحدها، بتحب المية كده بتنضف، بتبقى نضيفة كده زي البوبي ده بالظبط. ده تاني، ده واحد تاني ولا هو؟ والله مش عارفة، انتوا بيقولوا لي هما اتنين ولا هو واحد. احلى حاجة عندهم النظافة، كانت النظافة احلى حاجة، كانت النظافة. اه ده اكيد من الكلب. اكيد الكلب اللي عامل لها الكركبة دي. طبعا احنا لو عندنا في بيتنا كان جوزنا يعني ديل التوكة ديل بناها بلت يا عيني من البوبي، معلش. هنا بقى مش عارفة هي بترغي في ايه، بس يعني هي شكلها جايبة حاجات جديدة وهتوريها لنا، احنا محتاجين نشوفها حضرتك. خلصت ماشي، خلصنا الرغي وما فهمتش حاجة بس يعني بعدين يا اختي حلوة، عروسة شكلها حامل في بنوتة، فجايبة لها اللعب بتاعتها. ماشي بعدين يعني. ده باسكت اليونيكورن والنبي حلو والله يا اختي، حلوة شبهك. دي تحضيرات حاجات للبنوتة بتاعتها. ده ايه ده؟ مكعبات. دي هدوم جايباها جديدة يهدوا البرد.
بعد ما خلصت التسريحة بتاعتها والأوضة بتاعتها، كانت اخر حاجة عملتها. وانا هظهر بقى الكرومبة اللي في الاخر دي. شوف رأيكم في الفيديو، ويا رب الفيديو يعجبكم. طبعا كان نفسي يبقى اللي بيتقال هو اللي متسجل، بس معرفتش طبعا، لان استاذة خديجة كانت عاملة لي دوشة كتير. اتمنى الفيديو يعجبكم واداكم شوية حماس ونشاط زي اللي ادهاني كده، وشوية حقد صغننين على الاجانب. واشوفكم في فيديوهات تانية كتير. ولو في حاجة نفسكم اعملها لكم او نتكلم فيها، ابعتولي وقولولي. واشوفكم في فيديوهات تانية كتير، وباي باي.